الاقتراع واجب على كل مواطن. المواطن ما في يكون محايد بقضية كبيرة هي أساسية في اختيار نظام الحكم، وكل 4 سنين بيكون عايش مرحلة بيقدر يميز بين اللي اشتغل من النواب واللي ما اشتغل. فإذا بنتمنى على الكل، خصوصا اللي بخصوكم ومش جايين، تلحوا عليهم انهم يجوا ينتخبوا.